صباح عسولات، صباحكم بربحكم ومية النعجة في مرحكم. كي راكم حبيباتي؟ كي عشيتوا؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير بصحة واحوال جيدة يا رب. انا راني في نعمه ونحمدو ربي ونشكروه. اليوم ان شاء الله جيت نبارطاجي معاكم نهار اللي ما نقراش فيه كيفاش نفوته، روتيني اليوم الخميس، شا غادي ندير في نهاري وكيفاش غادي نفوته. كملوا معايا الفيديو حتى التالي. نتمنى الروتين يكون خفيف ظريف على قلوبكم وينال اعجابكم. ما تبخلونيش بال j'aime و abonner للقناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وخلوا لي commentaire شباب وحلو كيفكم باش تحفزوني. نرحب كاع المشتركات جدد ونقول لكم يا اهلا وسهلا في القناة قناتكم ونورتوها بفرجه ممتعة وطيبة للجميع. قبل ما نبداو الروتين تاعنا نسمو بالله بسم الله ونصلوا على نبينا ورسولنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. مكة بحبيبنا تكرمت وبالنبوة تشرفت، دخلت لقلوبنا وطهرت وزادت نور وتأنقت. بديت الروتين تاعي، غسلت وجهي، تقهويت وبديت في ال ménage. خليت ماما لهيا في الكوزينة مع الفطور وكاع. بديت اول حاجة غسلت الماعين تاع القهوة، ومن بعد دخلت للدار مع التخميله راكم عارفين. بديت بال plat، لو كان كاع يجي ضيف اليوم ولا يكون ال plat واجد. كيما راكم عارفين ماما راهي مريضه، دعوا لها بالشفاء العاجل. انقرضت راهم يجوا الضياف وكاع. وجدت ال plat ومن بعد بديت بالتخمال، هويت الدار، حليت التيوق ونقيتهم. كاين صوالح هاد الشيرات بزاف صوالح روماركيتهم في ماما ديرهم، بالك نتوما ثاني مشتركاتها تكونوا روماركيتوها. اللي يقول لك قلب القدر على فمها تطلع البنية تشبه بمها، ما يكذبش فيها حبيباتي. حتى انا مثلا ماما دائما قبل كاع ما تشرب القهوة تاعها عندها زوج صوالح تبدا بيهم نهارها، تحل التيق وتنقيهم وكاع وتسقي الغرس. حتى انا شيرات وليت ما نجمش هكا نفوت نهار في التيق مبلعين، نحس الغمة، طاقة سلبية، الكآبة، ماشي كيما يكون كلشي مهوي والهوا هكا وكاع، تكون الطاقة الايجابية في الدار. نقيت التيق الشيرات ومن بعد رحت للصاله خملتها ومسحت الغبرة. راكم عارفين الغبرة راهي كل يوم، اللي قال لك الشقا عمره ما يكمل. وهنايا كنت رحت نجيب صهيب خويا من القراية، عندكم تسمعوا هنايا شا قال لي. المعلمة تسمح فيك دوك تقول لك احنا لعبنا بالبالون. لعبتوا بالبالون؟ كيف لعبتوا بالبالون؟ عندك ورد كي شباب، عندك ورد كي شباب. ما قريتوش كاع؟ ولا نوصي. معلمه شا قالت لكم؟ قلت لنا لعبوا بالممحى. ياه اي تسمح فيك دوك تقول لك انا قلت لكم لعبوا بالممحى. صح. سقسيته قلت له شا درتو في الكلاسه؟ قال لي لعبنا بالون، المعلمة قالت لنا لعبوا بالممحى. المهم حبيباتي كي عاودت وليت للدار قلحت قشي وجيت باش نكمل ال ménage. خملت la chambre تاع ماما وعطرتها، هذا ريحته بزاف شابه. وهنا ça y est كنت كملت كاع التخمال، مسحت كاع الغبرة، درت القعدة راهي مخمله، ما بقى لي غير نبروسي les tapis و les dessins de lit ونصلح الدار. ما سيقتهاش راني غير كي سيقتها كانت نقية تما غير صلحتها. انا لهيت مع الدار وماما هي اللي نقت الكوزينة و salle de bain، سيقتهم، غسلت الماعين، دارت الفطور، نقت الفول. بالنسبة لفطور شيرات دارت لنا مرقه بطاطا ولا وسلطة، والحمد لله يا ربي. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال وشهيتكم في الجنة حبيباتي. هنا مورا الفطور كنا غسلنا الماعين، قلت لكم جاتنا السباله عمرنا الماء، ووريت لكم ام صهيب نقت الكوزينة سيقتها. وهذه هي حبيباتي. واليوم كانت عندنا خرجه، هنا كانت صبت النو. اللهم اغثنا غيثا نافعا يا رب. même salle de bain حبيباتي والتواليت حاشاكم وعزكم الله، نقتهم وسيقتها. وهنا القش كانت تغسل فيه، وريت لكم قبيلة كانت غسلت الفراش كانت نشراته، وهنا ال couette والقش. ومن بعد شيرات وريت لكم هذاك العلف تاع les fraises، قلعت كاع القشرة تاعها، بغيت نسي باش نغرس les fraises. شفت واحد l'astuce في التيك توك بغيت نسييها، تخلوا القشرة تاع les fraises تيبس ومن بعد تقلعوا هذوك العلف. المهم حبيباتي وهنايا جيت باش نوجد قشي. كنت باغية نلبس هذا الحجاب ال vert كما شفتوا، درته مع الخمار هذا الباج، وجدت صوالحي والبارفان تاعي وكاع. وهنايا لبست كما شفتوا. راني نوريلكم في ال final look. راني خارجه انا وماما، ماما دير ال sport في القاعة تاع الرياضة اللي حدا العين. اليوم كملوا sport، كانوا داروا حفلة. بغيت نروح معاها شوية نبدل الجو، كرهت في الدار وكاع راكم عارفين. هيا قلت نروح معاها باش نبدلو شوية، même هي راهي مريضه وكاع قالت نخرج شوية نبدل. وهنا راني خارجه مع ام صهيب كما كنتم تشوفوا. وهنايا جيت باش نوريكم كاين هذا الورد شحال شباب، عجبني بزاف قلت نصوره معاكم. وسمعوا الشيرات الزقزقه تاع العصافير. طيب وهنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا كل واحد وش جاب، جابوا من كل خير. اللي جاب ال jus، اللي جاب هذو les cigares ولا صبيعه العروسة، biscuit، طورنو، la tarte كتبوا فيها sport، لاتاي، القهوة، مبصله، بسكويت. شوفوا جابوا من كل خير، فوتناها بزاف شابه. واحد الاجواء الشيرات surtout مع صحابات ماما يدخلوا للقلب ويفاجوا على القلب. كاين وحدين منهم يتفرجوني، نوجه لكم تحياتي من هذا المنبر ونقول لكم ربي يحفظكم وربي يفرحكم حبيباتي. نقول لكم وصلنا la fin تاع الفيديو، نتمنى الروتين يكون نال اعجابكم. ما تنساونيش بال j'aime و abonner و commentaire شباب باش تحفزوني. دمتم في رعاية الله وحفظه، تهلاو في رواحكم بزاف بزاف و bye bye.